فكرت كتير ودورت كتير في اسكندريه، عمرك ما هتلاقي مكان رايق زي اللي انا جايبه لك. مكان برايفت بول، قاعده رايقه بتستمتع باحلى واجمل وانزه مكان موجود في اسكندريه. المكان ده على قد ما هو جميل على قد ما روحه اجمل واجمل. مفيش عميل نزل في المكان ده الا وشكر فيه، الا وزود عدد ليالي. حتى لو عنده شغل تأجل شغلك وتلغي كل مواعيدك لمجرد ان المكان ده راحة تامة في اسكندرية، استجمام تام في اسكندرية. اهم حاجة راحتك النفسية. شركة جولدن مش بتأجر يونت، شركة جولدن بتأجر راحة نفسية للعميل. في انتظار كل عميل رايق بيفكر يجي اسكندرية.